جميعنا نعلم أن هناك معلومات علمية خاطئة في ثقافتنا نتيجة لتلقي المعلومات والإيمان بها دون تأكد من صحتها أو دون مراجعتها، فالعلم يتغير مع مرور الزمن. دعونا نتعرف على بعض من أشهر تلك المغالطات العلمية. البرق لا يضرب المكان ذاته مرتين. هذه المعلومة من أشهر المغالطات العلمية التي يؤمن بها الكثيرون، حيث أن البرق يمكن أن يضرب المكان نفسه مرتين، وتم تسجيل هذه الحادثة أكثر من مرة. فهدف البرق هو العثور على أسرع طريق إلى الأرض كالمباني الشاهقة والأشجار الطويلة التي تكون أكثر عرضة للخطر من الإصابة بضربات البرق. بدلة الفضاء. لن ينفجر أي إنسان أو أي كائن حي إذا وضع في الفضاء دون بدلة. في الواقع سيؤدي نقص الأكسجين في الفضاء إلى فقدان الوعي والموت بعد دقائق. تجعد الأصابع. في الحقيقة تجعد الأصابع بعد حمام طويل أو السباحة ليس بسبب امتصاص الجسم للماء، بل لأن جسمك يضيق الأوعية الدموية من خلال تقليص عضلاتهم الجدارية، مما يعطي الأصابع شكلا مجعدا. عباد الشمس لا يتبع الشمس في السماء. كلنا نعتقد بأن زهرة عباد الشمس تقوم بملاحقة الشمس في السماء، ولكن هذا الاعتقاد خاطئ، حيث أن زهور عباد الشمس تشير إلى جهة الشرق طوال اليوم، لكن براعمها تتبع الشمس لتصبح الزهور في الاتجاه الصحيح. الخفافيش لا يمكنها الرؤية. اعتقادك بأن الخفاش أعمى خاطئ. صحيح أن الخفافيش الصغيرة تعتمد على الصدى لتحديد الموقع، لكن أعينها لها وظيفتها، والخفافيش الكبيرة تعتمد على أعينها والرؤية الليلية لتحديد الموقع. نسبة الجاذبية في الفضاء. من المعلومات الخاطئة المنتشرة بقوة في العالم كله وليس في الوطن العربي فقط هي أن نسبة الجاذبية في الفضاء تساوي 0%، لكن في الحقيقة أنه توجد جاذبية في الفضاء ولكنها متفاوتة، ففي بعض النقاط تكون أقوى من جاذبية الأرض، وفي أحيان أخرى تكون أضعف بكثير، ونرى رواد الفضاء طائرون داخل السفن، وهذا النوع الضعيف من الجاذبية يسمى المايكروغرافيتي. ومن أكبر الدلائل العلمية على وجود جاذبية في الفضاء هي أن الأقمار الصناعية التي تدور حول الأرض تثبت بفعل هذه الجاذبية. تغير لون جلد الحرباء. يعتقد أغلب الأشخاص أن الحرباء تغير لونها من أجل التخفي وخداع الكائنات الأخرى، ولكن يا صديقي هذه المعلومة خاطئة أيضا، فقد كشفت الأبحاث العلمية أن الحرباء تغير لونها لسببين اثنين. فعندما تشعر بالبرد تتحول إلى لون قاتم لتمتص الحرارة، وعندما تشعر بدرجة حرارة عالية تتحول إلى لون فاتح لتعكس الحرارة الموجهة لها. الهدوء التام من أجل التركيز. كشفت الأبحاث العلمية أن الهدوء التام لا يساعد على التركيز واستحضار الأفكار كما يشاع، وإنما الحد الأمثل من الضوضاء الذي يساعد على التركيز هو ما يعادل 70 ديسيبل، والتي تتواجد في المقاهي والشوارع غير المزدحمة. لسان الإنسان لا يتذوق الأطعمة بنفس الشكل. هذه من المعلومات العلمية الخاطئة أيضا، وهي تدرس للأطفال للأسف، وهي أن كل جزء من لسان الإنسان يتذوق نوعا معينا من المذاق، وهي أن طرف اللسان هو المسؤول عن تذوق الأطعمة الحلوة، والجزء الداخلي يتذوق المر، والجانب الأيسر هو المسؤول عن تذوق الحامض. وهذا خطأ شائع وليس له أي علاقة بالعلم، حيث أن الحقيقة هي أن لسان الإنسان مكون من نفس الخلايا العصبية، ويتذوق كل الأطعمة بنفس الطريقة. يستمر نمو الشعر والأظافر حتى بعد الموت. يحتاج الشخص إلى الاستمرار في تناول الطعام وهضم المغذيات وإجراء العمليات الحيوية في الجسم كي تنمو أظافر اليدين والشعر، ولكن بعد وفاة الشخص ليس هناك طريقة لأن ينتج الجسم المزيد من الكيراتين من أجل صنع الشعر والأظافر، ومع ذلك قد يبدو أن الجلد والشعر ينموان حتى بعد الوفاة،
فعندما يبدأ الجلد الميت في الجفاف يتراجع ويسحب بعيدا عن جذور الشعر وأطراف الأظافر، بالإضافة إلى أن الشعر والأظافر لا يتأثران بنقص الرطوبة، مما يجعلهما يبدوان كما لو أنهما ينموان. البيض البني أفضل من البيض الأبيض. في الحقيقة لا يوجد أي فرق في القيمة الغذائية أو الطعم بين البيض البني والبيض الأبيض، إذ يتم تحديد لون القشرة بواسطة سلالة الدجاج التي تضع البيض. اللون والتغذية هو فقط لصانعي الإعلانات. يجب شرب ما لا يقل عن 8 أكواب من الماء يومياً. ليس هناك أي دليل طبي يشير إلى أنك بحاجة إلى الكثير من الماء، وهذا يرجع إلى توصية في عام 1945 من مجلس التغذية بأن الشخص يستهلك ما يعادل 8 أكواب من السوائل في اليوم. على مر السنين تحول السائل إلى الماء، لكن الفواكه والخضروات إضافة إلى القهوة والسوائل الأخرى تؤخذ في الحسبان. تشغيل الهواء الحار داخل السيارة. حجة من يقول ذلك أنه سيتحول هذا الهواء للهواء البارد، وهذا غير جيد. يكون هذا الكلام صحيحا لو كان التنقل من الجو الحار للبارد متتابعا ومتكررا خلال فترة قصيرة، ولكن ماذا عن التكييف البارد في الصيف؟ ألن ينزل للهواء الحار؟ لماذا التقلب يضرنا شتاء ولا يضرنا صيفا؟ عموما من الأفضل تدفئة جو السيارة، لأن البقاء في محيط بارد يضر الجهاز التنفسي إذا افترضنا تدفئة الجسم بالملابس وخاصة للصغار، وهذا الضرر يكون أكبر من ضرر الانتقال من البارد للحار، والعكس صحيح. نزع بطارية المحمول عند العمل على الكهرباء. هناك الكثيرون يقومون بهذا العمل بهدف إطالة عمر البطارية، ولمعرفة الحقيقة يوجد نوعان شائعان من البطاريات القابلة للشحن. بطارية نيكل، هذا يستوجب عند استعمالها للمرة الأولى أن توصل بالشاحن لمدة 8 ساعات متواصلة، وذلك حسب سعة البطارية، ويفضل عدم شحنها مرة أخرى إلا عندما تنفذ طاقتها تماما، وتتأثر جودتها عندما تطول مدة وصلها بالشاحن. بطارية الليثيوم، هذا النوع من البطاريات له عمر افتراضي من 2 إلى 3، وبالتالي حتى لو لم تستخدم أبدا سوف تفقد جودتها بعد هذه المدة. وفي المقابل أراحتنا هي من سلبيات بطارية الليثيوم،